السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله معنا واحد النوع ديال واحد البيسي ديال ها هو كما كتلاحظوا معايا. المشكل ديالو أنه ما شاعلش، يعني طافي. الزبون اللي جابوا لينا قال لك اودي بأن ما كيشعلش، كان خدام به وداكشي طفاه ملي بغاو يشعلوا ما بغاش يعاود يشعل ليه. كما كتلاحظوا معايا إن شاء الله راه حنا غادي نحاولوا نتبعوا معكم العملية من الأول حتى الاخر، وغادي غير تتبعوا معنا ان شاء الله، وراكم غادي تعرفوا اشنو هو المشكل اللي كان. من خلال متابعتكم للفيديو راكم غتعرفوا كيفاش. حنا دابا لحد الان مازال ما عرفناش المشكل. حنا قلنا للزبون غادي نحلوا البيسي، غنعبروه وغنديروا ليه تيست وغنعرفوا المشكل فين كاين. الا كانت شي حاجه في لاكارت مير حنا غنصايبوها، كانت شي حاجه في لاليمونطاسيون راه غنصايبوها، كانت شي حاجه المهم المشكل كما كان غنصايبوه. لاحظوا معايا العمليه ان شاء الله من الاول حتى الاخر، وراكم غادي تعرفوا ان شاء الله شنو كاين. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم ان شاء الله.
مع الاخوان. حنا كما كتشوفوا العمليه ديال هذا البيسي راه تمت بنجاح الحمد لله. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا شويه، وكما الشعار ديالنا هو استفاده للجميع، يعني كلشي يستافد، اللي كيعرف واللي ما كيعرفش يستافد. حنا كنتعلموا وكنزيدوا كنتعلموا. كما كتلاحظوا معايا البيسي ها هو شعل، كما لاحظتوا من الاول ما كانش شاعل. المشكل اللي كان فيه رانا وريته لكم، حاولت سميتو، سمحوا لي واخا ما درتش الشرح، ولكن تبعوا كما قلت لكم. في الاول تبعوا حتى الاخر وغادي تعرفوا شنو كاين. كان المشكل فاش في الحجره اللي هي كنسميوها هي ديال السيستم، هي فين كان المشكل. الحجره كانت دايره واحد الموفي كونتاكت، كان البيسي ما كيشعلش، فهمتوني؟ هذا هو المشكل. راك شفتوا ملي حيدنا عبرنا الضوء دايز في الكارت مير داير فيها الضوء ولكن ما خارجش، يعني مبلوكي، كاين بلوكاج في الضوء. كما كتلاحظوا معايا راك شفتوا المساله كيفاش دازت. حيدنا البيل من بلاصتو، حيدنا يعني الحجره من بلاصتها ورجعناها، والعمليه خدمات، يعني خدمات معنا مزيان. كما كتلاحظوا معايا ها هو البيسي خدام. كما قلت لكم يعني الحمد لله. الله يرزق الصحه والسلامه للجميع، ونتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. ولا كانت شي حاجه اخرى ان شاء الله راه ما نبخلوش، فين ما كيكون شي جديد راه حنا كنحاولوا نشاركوه جميع. وكما كنقولوا الشعار ديالنا هو كلشي يستافد. والسلام عليكم ورحمه الله.